السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خاوتنا. عاودنا جبنا لكم la chambre الملكة اللي راكم تعرفوها خاوتنا، واللي راهي دايرة ال buzz، يعني ما شاء الله خدمناها بلون أبيض، يعني حاجة تحفة ما شاء الله، كما يقول لك finition وصحة عند أثاث ثقة. bien sûr خاوتي تابعونا، راح نوصف لكم la chambre هذه. نبدا لكم ب l'armoire خاوتي. l'armoire تاعها اللي فيها 3 portes coulissantes، فيها deux tiroirs لتحتا، 3 spots الفوقا، métrage تاعها 2 مترات و40. نافونسيو الباب الايسر خاوتنا، كيما راكم تشوفوا الزجاج تاعها في البرونز، خدمناه ب l'incisure كيما راكم تشوفوا فيه، يعني motif ما شاء الله، finition خاوتي ما نحكي لكمش، يعني هاد اثاث ثقة صحة و finition خاوتنا. درنا لها 3 spots الفوقا، وراكم رايحين تتابعونا في الاخير، يعني النظرة الليلية تاعها خاوتنا. الباب في ال milieu خاوتي درنا لكم un motif كيما راكم تشوفوا فيه، كيما نقولوا شبح la chambre. في الوسط كيف كيف في ال milieu خاوتنا ب l'incisure، الزجاج toujours bronze. وعلى الجهة اليمنى خاوتنا même motif مع اليسار، finition ما شاء الله ب l'incisure في الوسط. نحطو le bas تاعها directement خاوتنا اللي فيه tiroir bien fini، يعني ما شاء الله. فيها ال LED هنا تحت خاوتنا كيما راكم تشوفوا، وعلى اليسار كيف كيف فيها un tiroir، حب يقول فيها deux tiroirs خاوتنا double bas. كيما كنتو تشوفوا في الشكل الخارجي تاعها خاوتنا. راح ندخلوا لداخل بسم الله. عندكم فيها quatre étagères plus 5 دفات خاوتنا، ترفد ما شاء الله. finition كيما راكم تشوفوا من برا كيما راهي من الداخل خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله. نزيدو نروحو لل milieu تاعها خاوتنا اللي درنا لكم فيه la tringle خاوتي plus étagères، finition ما نحكي لكمش، راكم تشوفوا بعينيكم خاوتنا. اثاث ثقة تشري دراهمك في جيبك خاوتي. زيدو نروحو الجهة اليمنى خاوتنا، فيها quatre étagères كيف كيف و5 دفات، finition ما شاء الله. نروحو خاوتي كيما كنتو مع الشكل الخارجي والداخلي تاع l'armoire تاع الملكة خاوتنا، نروحو la table de nuit تاعها. la table de nuit تاعها تفضلوا خاوتي، خدمنا لكم بال faux marbre، ال LED مور المراية كيما راكم تشوفوا، خدمنا لكم ب l'incision داخل خاوتي. ال motif اللي يتناسق مع الارموار خاوتنا هاوليك مرفوده على القاعة. وكيما عندناكم خاوتنا deux façades toujours table de nuit تاعها. كيما كنتو مع الشكل الخارجي تاعها راح ندخلو لداخل خاوتنا، يعني اللي غامق ما شاء الله، finition تحفة. كنتو مع table de nuit خاوتنا، دوكا نروحو tête de lit تاعها. tête de lit تاعها خدمنا لكم capitonné في الباج، يعني تحفة ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه. خدمنا لها tête de lit تاعها بشكل يعني ما شاء الله. le lit تاعها خاوتنا métrage فيه 1.60 متر على 1.90 متر، 1.60 sur 1.90. نروحو لل petit dossier تاعها خاوتي، toujours capitonné ف l'antitache. يعني حاجة قوة ما شاء الله. كنتو مع le lit تاعها و table de nuit خاوتنا. رانا رايحين نروحو ال coiffeuse اللي تحبها المرأة الجزائرية خاوتي، كيما راكم تشوفوا بال faux marbre، يعني باش تكون جد خفيفة خاوتي كيما راكم تشوفوا. الزجاج تاعها. يعني حاجة solide ما شاء الله. ودرنا لها ال LED خاوتنا كيف كيف مول المراية. فيها خاوتنا trois façades كيما راكم تشوفوا على حساب la table de nuit ديالها. الشكل الخارجي تاعها اللي يتناسق مع l'armoire خاوتي. عندكم فيها trois tiroirs يعني ترفد les coulisses importation. tiroir الاخراني خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه trois tiroirs. خاوتنا كنتو مع la chambre الملكة هذه خاوتنا اللي راهي دايرة ال buzz، ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا. كما قلت لكم خاوتي يعني شغل هنا اثاث ثقاكم راح تلقاو صحة واتقان و design، ويعني ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la chambre الملكة كما عجبتنا حنايا خاوتنا. وان شاء الله كما يقولوا نكونوا على حسن الظن تاعكم خاوتي. والسعر تاعها راكم راح تلقاوه في اسفل الشاشة خاوتنا. وكما يقول لك ال pack هذا يا خاوتنا اللي راكم تعرفوه يعني بال matelas divan 5 يواسي 3 ملايين، فيه matelas divan 5 و porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند ب 3 ملايين خاوتنا. وال sommier coffret toujours ما ننساوهش. وبال D 30 خاوتي اللي راكم تعرفوا يواسي 3 ملايين و500، matelas densité تاعها 30 و sommier coffret و porte-manteau و pouf وزوج مخايط ومسند ب 3 ملايين و500 خاوتنا. والنقل والتركيب 48 ولاية خاوتي. وما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. قناتنا قناتكم وحنا رانا كاع عائلة وحده، وشارف لينا وشارف ليكم ثاني. سلام.